السلام عليكم. Bon، عندنا هذا كيفاش نحفظوا ولا نعاينوا هذه الخشونة، كيفاش نديروها، كيفاش نعرفوها les 0,4 ولا كيفاش نحفظوها. صح، عندنا المدحرجات الخشونة تاعها 0,8. عندنا حوامل تاع المسننات، هنا عندنا مسننة لاصقة في العمود، هنا عندنا خابور، donc التوافق تاعها هذا والخشونة تاعها 1,6. صح، عندنا فاصل الكتامة 0,4 والوسادة 0,4 الخابور 1,6. صح، هنا كيفاش نعرفوها 0,4 ولا كيفاش نحفظوها؟ عندنا المدحرجات، نكتبو المدحرجات بلا ألف. هنا احسبوا عدد الحروف، عندك 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا نحو الألف ونحسبوا 1 2 3 4 5 6 7 8، donc نجي في بالنا direct 0,8. صح. فاصل الكتامة، فاصل الكتامة فاصل الكتامة. Bon، كي تفكروا فاصل الكتامة ندو غير فاصل الكتامة نحوه. صح، نحو الكتامة نحسبو 1 2 3 4، donc 0,4. صح، نروحو الوسادة، وسادة كي تنطقها تنطق وسادة بلا التا، التا ما تنطقش، وسادة التا ما ننطقوهاش، donc وسادة هاكا. احسب 1 2 3 4، donc 0,4. Donc هادو رانا à peu près رانا حفظناهم كيفاش نديروهم. المدحرجات قلنا المدحرجات نحو الألف، خلو مدحرجات، حسبوا عدد الحروف باش ما تلفناش، كاين اللي يحفظهم direct معليش. هنا لقيناهم 8، donc 0,8. فاصل الكتامة نحو الكتامة نحسبو 1 2 3 4 فاصل، donc 0,4. الوسادة بالتا تنحوها، donc تبقى و س ألف د، donc 0,4. هنايا هذيك المدحرجات 0,8، فاصل الكتامة 0,4، الوسادة 0,4. صح، donc بقات لنا حوامل المسننات والخابور كيف كيف، عندهم نفس هادشي. هاي ليك par exemple هذه المسننة، هذه المسننة منتشر هنا، هنا العمود، après يجي هنا الخابور، donc الخشونة هنايا، donc الخشونة هذه كلها هذه كيف كيف. Donc قلنا خشونة هذه كيف كيف، donc تشوفو نكتبو الخابور هنايا، شوفو كيفاش نلقاو تاع الخابور. Donc شوف تفكرو الخابور الخابور، donc ندو حرف الوا، هذا حرف الوا ندوه الوا الوا، وكان نقلبوه، دير في بالك زعما وكان نقلبوه شي يولي التخيل، نقلبوه يولي 6، donc نزيدولو ال un يولي 1,6، نقلبوه. هاوليك الأولى في المدحرجات كنا ندو المدحرجات، donc نحسبو الألف الميم الدال الحاء الراء والجاء ألف تاء، donc 8. هذه مع الخابور كنا عندهم نفس كيف كيف، حتى هنا التوافق كيف كيف، نفس الخشونة، يتسمى هذه ولا هذه كيف كيف. والوسادة قلنا ندو الواو والساء والألف والداء، كي ننطقوها وسادة بلا التاء ما تنطقش، donc 4، donc 0,4. وهنا فاصل الكتامة قلنا ندو غير فاصل الكتامة نحوها ونحسبو 1 2 3 4. donc ماشي زعما هذه طريقة أنا درتها لكم سهلة باش تعرفوها نتوما، ماشي معناتها يحسبوا الحروف هي هذيك هي الخشونة، لا لا. قلنا والخابور، نتفكرو الخابور ندو الوا ونقلبوها donc تولي 6، donc نزيدو الواحد donc تولي 1,6. هذه هي. السلام عليكم.